كثير من العالم عم بيجوا يسالوني حطوا لنا اشارة وحطوا لنا اشارة على العقار وحطوا لنا اشارة على العقار. بالاول يا جماعة انتم ما انكم عارفين، يمكن ما بتعرفوا شو يعني اشارة. خليني اقول لكم شو يعني ينحط اشارة على العقار. مش هيك ينحط اشارة على العقار. اول شيء ينحط اشارة على العقار، هالشيء بيعني انه بده يتاخذ اكشن على العقار، متاخذ اكشن على العقار، يعني صاير شيء عليه شيء العقار. عرفتوا علي؟ ححدد لكم بعض الاشارات اللي ممكن تكون على العقار. okay، يعني في كتير اشارات، ححدد لكم كم وحده انا كاتبهم مشان ما انسى منهم. يعني اولا اشارة بيع، اشارة رهن، اشارة حجز، امتياز للدولة اللبنانية، يعني ضرائب على الدولة اللبنانية، العقار عليه ضريبة للدولة اللبنانية بتنزل اشارة. ضريبة تحسين، ضريبة تحسين حاشرحها بفيديو ثاني شو هي لحالها. دعوة مثل دعوة الملكية أو دعوة حقوق مرور، okay، أو دعوة مقاسمة، أو دعوة إزالة شيوع، أو كلهم إشارات. بعد في أنواع كثير من الإشارات، بس المهمين كتبتهم أنا مشان ما أنسى شيء. okay، بتنزل على العقار، بس تطلعوا تطلبوا إفادة عقارية ببين شو عليه العقار إشارة. okay، فمش هيك تنحط إشارة عقار، ما أنا شغلة بسيطة حطوا لنا إشارة في شيء، يعني في شيء عليه العقار نحط عليه الإشارة. okay، إن شاء الله تكونوا استفدتوا. اعملوا معروف، شيروا هذا الفيديو واعملوا له خليه يطلع explore.